ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة في كرة مع عماد. كرة مع عماد النهاردة كهربا مش ناوي يجيبها البر. والله كهربا مش هيجيبها البر في الأهلي. كهربا كان في خناقة في فرح واتقال فيها كل حاجة واستخدم فيها كل حاجة، لكن لا شرب ولا عمل حاجة أكتر من كده. الخناقة كانت موجودة في أحد الأفراح وحد استفزه وحد شتمه، فحصل خناقات وحصل تبادل شتايم وضرب وحكاية، وكان منظر لا يليق. إدارة الأهلي بتحقق في الحكاية دي، إدارة الأهلي بتحقق في القصة دي بشكل كبير. كهربا تقريبا أيامه معدودة في الأهلي. في عروض جات له الفترة اللي فاتت، في عروض جات في من قطر، في من العراق، في من ليبيا، في قصص كتير، في نادي زد في مصر، في أندية في مصر. لكن لو استمر على كده كهربا هو بيكتب نهايته بإيده. يبقى تفاصيل خناقة كهربا في أحد الأفراح والليالي الملاح. هو بيحب الأفراح والليالي الملاح. ما تروح يا عم حد معاك من الفرح، بس روح بأدبك واحترامك، ولاحظ إن أنت لاعب في نادي كبير اسمه النادي الأهلي. يبقى تفاصيل خناقة كهربا في الأفراح والليالي الملاح. وسام أبو علي يا جماعة في عروض كبيرة قوي جايه له الفترة اللي جاية، وفي أندية خليجية بتقول أنا عايز وسام أبو علي. ممكن حضرتك كل ما يتألق كل ما هيجي له عروض، كل ما هيتألق كل ما هيجي له عروض، وخاصة العروض الخليجية. فئة تانية، فئة ثانية، يبقى المطلوب تعديل عقده ويخليه فئة أولى. ده هداف وهداف كبير مش قليل ولسه عنده. هات لي وسام ونجين جامدين وخد منه شغل. يبقى تعديل عقد وسام في الأهلي الفترة اللي جاية أكيد، عشان يقدر الأهلي يحافظ عليه. الأهلي يقدر يفكر في بيعه إمتى؟ ممنوع بيع وسام دلوقتي بعد كأس العالم للأندية. طيب وسام جايب سعر كام دلوقتي؟ 3 مليون دولار. لو استمر على كده منتظر يبقى 5 مليون دولار. طب لو جاب 10 مليون دولار ممنوع بيعه إلا بعد كأس العالم للأندية. حتى لو جاب 10 مليون دولار بيع وسام في الأهلي ممنوع دلوقتي حتى لو ب 10 مليون دولار. قصة بغداد بونجاح أجيب لك من الآخر. بغداد بونجاح ناصر الخليفي اللي هو مالك قنوات بين سبورت وصاحب نادي باريس سان جيرمان هو اللي هيدفع الصفقة دي هدية منه لمحمود الخطيب، وهيدفع صفقة تريزيجيه هدية منه للنادي الأهلي. طب ليه الأهلي رايح على الأندية القطرية حمدي فتحي وتريزيجيه وبغداد بونجاح؟ لأن الدوري القطري هينتهي في شهر 4 اللي جاي، يعني قبل كأس العالم للأندية بشهرين. في الحالة دي تعالى يا عم ممكن تجيب الناس دي في كأس العالم للأندية يبقوا موجودين، بالإضافة لحاجات تانية وصفقات تانية. يبقى هدية ناصر الخليفي للأهلي هي بغداد بونجاح وتريزيجيه. إلى هنا خلصت أخبارنا النهارده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.